هنحط 3 معالق كبيرة ألوفيرا جل أو جل طبي معقم. هنضيف عليهم 6 معالق كبيرة كحول تركيزه من 70 ل 75%. ممكن استبدال الكحول بأي كولونيا يكون فيها تركيز الكحول عالي من 70 ل 75%. النسبة هنا بتكون التلت والتلتين، يعني ممكن نعمل تلت كوباية من الألوفيرا جل وتلتين كوباية من الكحول. نخلطهم مع بعض كويس. هنضيف معلقة صغيرة مش مليانة قوي بالجلسرين، وممكن استبدال الجلسرين بأي زيت مرطب لليد زي زيت اللوز أو زيت جوز الهند. هنخلطهم مع بعض كويس. كل ما بنخلط كويس وبيقعد شوية الجل بيتماسك. كده تماسك وقوامه بقى كويس جدا. هنحطه في زجاجات نظيفة باستخدام قمع مناسب للزجاجة. ممكن تكون زجاجات معقم قبل كده فاضية أو زجاجات الميك اب الفاضية، نغسلها كويس جدا ونسيبها تنشف وبعدين نستخدمها. كده عملنا معقم جل كحولي فعال وغير مكلف. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش سبسكرايب لايك شير ونفعل الجرس، ونشوفكم في الفيديو الجاي.